يعني انا بس هاي فيديو اضافي لاني حبيت اورجيكم يعني عملية المكالمة، لاني صلحت يعني المشكلة اللي كانت عندي. فانا راح اعمل حاليا مكالمة من الجهاز الاخر. ف حاليا لو عملت له accept بينشأ عندي المكالمة. حاليا انا صرت connected.